السلام عليكم الخوت الخواتات، كي دايرين؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وتكونوا بصحة جيدة وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. حبايبي، اليوم عندنا معكم فيديو جديد كله طاقة ونشاط، خارج على الدار، خارج على الكوزينة. نديكم معايا الجبال تشوفوا الطبيعة، عشاق الجبال وعشاق الطبيعة. بغينا نمشيو نشوفوا الثلج، باقي ما دابش في بعض البلايص، وفي نفس الوقت بغيت نشوف واش كاين السكوم. السكوم يعني هو بالطليانيه asparagi، هو السكوم البري. الى لقينا ان شاء الله حنا غنلقطو شوية، لان مهم بزاف بزاف، مهم للكلاوي وداك الماء ديالو بزاف مزيان. الا شربتوه تيغسل الكلاوي، تينظفهم وكينظف حتى النبوله. صحي بزاف، عنده واحد المنافع يعني ما شاء الله. هنا من بعد ما طلعنا لهاد البلاصة لقينا مازال ما ناض، حيت هو السكوم تينوض في البلايص اللي كيكون فيهم الماء، ولكن ضروري خصهم يكونوا كيشوفوا الشمس، يعني الا ما كانوش كيشوفوها ما كينوضش. وباقي الثلج بزاف. المهم هنا ما لقينا حتى شي حاجة، غنشوفوا الجهة الثانية، جهة الواد. هنايا جاني البرد وحاولت نعاود نبدل الصباط، وحاولت بدلت الجاكيطه ولبست مزيان، لان الحوايج اللي كنت لابسه ما كفاونيش، كاين البرد بزاف. واخا كاينه شميشه راه كاين البرد. كيت لكم ما لقيتش في ديك الجهة اللي كنا فيها، حنا نزلنا مشيت بدلت الطوموبيل وعاود رجعت لهاد الجهة الثانية. هاد البلاصة تيكون فيها هاد الورود، ها هما اللي كتشوف في هاد اللوحة، هاد ال cartello ما كاينينش حتى هما، مازال ما ناضوا لان باقا الارض باردة. هنا تبارك الله غادي نطلعوا 2290 متر ديال العلو في هاد البلاصة سميتها Punta di Cavallo. كي قلت لكم ما شاء الله 2290 ديال العلو، هاد البلاصة بشحال عالية. كيف نتوما كتشوفوا ما كاينش الربيع، باقي ما ناضت حتى شي حاجة. هنا البلايص اللي ما كتضربش فيهم الشمس، شوفوا شحال ديال الثلج باقي فيهم، مازال ما داب. مازال غاديين نتمشاو واحد ساعتين تقريبا ونص، راها كاينه نيت مكتوبة في ال cartello ديال l'indicazione، يعني في هذوك اللائحة اللي كتقول لك ها فين غتمشي، ها سميت البلاصة، ها شحال العلو. تبارك الله ساعتين ونص ديال المشي، راه ما شاء الله علينا. يعطينا الصحة، يعطيكم حتى نتوما الصحة. حاولوا تمشاو والله بصراحة، يعني المشي مزيان بزاف، كيلعب دور الدورة الدموية، كيلعب دور القلب، الكوليسترول، بزاف ديال الحوايج، التنفس. هنا راه كاين هاد ال lago ولا هاد البحيرة ديال Pontechianale، راه déjà كنت شاركت معكم في واحد الفيديو وقيله من الفيديوهات القدام. كي قلت لكم هاد البحيرة ولا هاد السد راه كان عمر، حيت هاد الثلج كلشي كيدوب كينزل ليه، كان عمر. تلقوه داك الماء كله مشى باش عاود داروا ليه فين غادي يعمر، حيت هادشي كلشي غيدوب. هنا اختكم عاطيه l'attaque، هنا جاني الصهد، حاولت نحيد الجاكيط لان كاين الصهد شوية، ولكن ملي غنطلع الفوق مازال برد. يعني هي نتوما حتى كتشوفوا كاينه الشمس، كاين مع البنادم كيتمشى كيعرق ويصهد، ولكن كاين البرد واخا هكا. شوفوا تبارك الله على جو كيفاش داير، الجو زوين، ولكن الثلج باقي طايب بزاف بزاف، يعني خصو واحد الشهرين تقريبا، من حتى شهر 7 غادي يذوب هادشي. هنا عييت نتسرح شوية. هنا باش كيعجبكم هاد الجبال، فين ما كتمشاو كاين الحمد لله l'indicazione، يعني كتلقاو اللائحة كتقول لكم بحال درتو، فين غاديين، فين غتمشيو، وشنو غديروا، يعني كل حاجة بالاسم ديالها، كل طريقه بالاسم ديالها، كل العلو شحال تيكتبوا، شحال هاد البلاصة فين كاينه هادي. الحمد لله كلشي بعدا كاين، كلشي بعدا. هنا لقينا يعني داك الاسباراجيل وداك السكوم البري اللي انا تنقلب عليه ما كاينش. راكم شفتوا معايا لان باقي ما دابش الثلج باش ينوض الربيع. ها هو ال lago، كتشوفوه كيفاش خواو من الماء، حيت باش داك الثلج مازال عاوتاني غادي يذوب، غادي يعمرو، يعني داكشي كلشي اللي الفوق غادي ينزل، هداك الشيء اللي في الجبال. وهنا درنا الدورة على السد، غادي نقطعوا الجهة الثانية فين كتضرب الشميشه اكثر، نشوفوا ممكن نقدروا نلقاو شي حاجة. هنا تبارك الله راه عالية هاد البلاصة، راه كاين واحد البرد كيطير، غير حاولت نحيد الصوت sinon ما غيتسمعش الصوت ديالي. هذا امتاش تكون هاد السد؟ 1942. تبارك الله هاد السد راه عنده تاريخ باش تكون، راه كتجيلو الناس من جميع البلدان، كيجيو له سويسران، المان، فرنسيين، راه تيجيو له الناس حتى من هنا، من جنوب ايطاليا، من الوسط، لانه هو كاين في الشمال هنا حدانا. فيه بلاصة الوليدات فين كيلعبوا، فيه بلاصة التزلق، فيه بلاصة ال campeggio، فيه يعني الكرفان، ال camper، اللي بغيتوها كتلقاوها. فيه بارطمات، فيه الوطيلات، فيه الريستورات، فيه البلاصات اللي كتمشيو تمشاو فيها، فيه بحيرات اخرين، كاين صالحين حتى العوم اللي بغى يعوم. هنا ملي نزلنا، مشيت عاود بدلت حوايجي لان كان واحد الصهد هنا لتحت في المدينة. مشيت في قنت الواد، كي قلت لكم هاد السكوم البري راه تينوض في البلايص اللي كيكون حداهم l'humidité، ولكن كضربهم الشمس بزاف، المكان مشمس بزاف، ولقيت فيه داكشي اللي بغيت. صحي والله، صحي بزاف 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 السكوم ولا هاد السباراجي راه كيتباع في المحلات الكبار اللي كيبيعوا الخضرة وكيبيعوا الفواكه، وفي السوبر المارشيات الكبار راه كيتباع. صافي ملي جبناه للدار راه منقي، يعني غير حاولنا سلقناه شوية. هو من احسن تديروه في الكسكاس تبخروه كيجي احسن. انا كنت مزروبه حاولت نسلقو شوية. هنا درت واحد شوية البيض مع شوية الملحة، شوية البارميجانو يعني الفرماج محكوك، تربته صافي. هو من بعد ما سلقته مباشرة درناه في هاد المقيله، صافي غادي خوينا عليه داك البيض، درنا واحد الطورطيه بالبيض جات زوينة، تقدروا تاكلوه غير بحال هكاك. انا النص الاخر خليته غير هنا، كنت باغا نتعشى، كنت باغا ناكل شي حاجة يعني كاملة، يعني pasto واحد كامل، يعني كنقولوا حنا ماكله وحده كاملة. الاخر انا خليته، كديروه بحال les épinards، بحال شلاضه، صافي كديروه مع شوية الزيت صافي وتاكلوه بخير بالصحة والراحة. حبابي اللي شراه ولا اللي مشى جابو. الى فيديو قادم باذن الله.